حضراتكم عارفين الغوص التجاري النهارده لو انت هتشتغل في شركة مقاولات عادية خالص، انت ممكن لو عندك مهارات الغوص بياخدك السوبرفايزر او الناس الغواصين القدام وبيعلموك تشتغل باليومية معاهم عادي، ممكن تستار طالما عندك مهارات الغوص. لكن في الحالة دي بيبقى الراتب واليومية بتبقى قيمة مش كبيرة، لكن طبعا يفضل المرحلة التانية. دي أول حاجة خالص لو أنت يعني العملية معاك ما تقدرش تاخد إلا الوان والتو ستار مستويين في الغوص. المستوى التاني بتاخد حاجة اسمها إيديسا، بتاخدها في طبعا من اسكندرية في 3 أماكن ما شاء الله عليهم، يعني كل مكان وليه طبعا سمعته اللي بتسبقه وبتشرفه. مش هرتب بس هم الثلاثة أنا في نظريتي زي بعض. عند حضرتك ممكن طبعا شركة الشرق الأوسط في شارع اسكندر إبراهيم في ميامي. المكان الثاني حضرتك المدرسة المصرية الدولية الموجودة في شارع محمد نجيب. والمكان الثالث اللي هو الأكاديمية البحرية للنقل البحري والتكنولوجيا. حضراتكم ال3 أماكن موجودين بمحافظة اسكندرية. طبعا النهارده دول متوسط أسعارهم زي ما انتم عارفين، متوسط ممكن 50,000 45 70 في الحدود دي الرينج ده. طب انا حابب نعلى بالمستوى ونوصل لمستوى اعلى بقى واشتغل واطلع ابقى شغل عالمي، فحضرتك هنا في الحاله دي بتاخد حاجه اسمها ايميكا، سواء في فرنسا او في انجلترا او في جنوب افريقيا، في مدرستين في جنوب افريقيا. حضرتك بيصل المبالغ فيها ممكن من 7,000 دولار لحد 12,000 دولار، تضربهم يطلع رقم كبير. فانا بقول برضو يفضل ان انت تشوف نفسك الاول في مجال الغوص بشكل عام، تستحمل ولا لا،